مبابي غادر ريال مدريد مرة جديدة وقرر انه يجدد عقده مع باريس سان جيرمان. تماما هي الاخبار اللي عم بتروجها الصحف الفرنسية هلا، وكانه عم بتقول انه خلص الامور رجعت مثل السمنة على العسل بين مبابي وباريس سان جيرمان، انه اللاعب خلص قرر انه يجدد عقده مع باريس سان جيرمان لانه صار يشوف انه والله الفريق عم يعمل تعاقدات جديدة وتعاقدات حلوة، ولسه باريس سان جيرمان شايفين مبابي هو ضمن مشروعهم. هلا بصراحة انا ما فيني اكذب هذا الكلام واي شخص راح يصدقه، لانه مبابي غدار، مبابي ما بيتامن فيه وبيعملها، والله بيعملها وبيعمل ابوها كمان. فعلا رجع عمله وجدد عقده، ما فينا ابدا انه نلوم بيريز او نلوم ادارة ريال مدريد، لانه بيريز اساسا قال انا اذا راح اوقع معه فراح اوقع معه بسنة 2024، يعني هو ارسل رسائل للجماهير انه ابدا لا تتوقعوا انه مبابي راح يجي هذا الصيف، انا راح اجيبه بسنة 2024. انما اللوم راح يكون علينا نحن كمشجعين، لانه صرنا نصدق كل العالم، اي حدا بيحكي عن مبابي صرنا ناخذه مصدر ونوثق فيه ونوثق بكلامه، وصرنا نصدقه كانه هو قاعد جوا ادارة باريس سان جيرمان. اصلا اغلب هاي المصادر اللي صارت تقول انه مبابي جاي على ريال مدريد هذا الموسم كلها مصادر عربية، وانا واحد من